تحضير يالنجي مكوناته يبرق أخضر، ورق عنب يعني، بقدونس، نعناع أخضر أو يابس بصير، رز، بندورة، بصلة وفليفلة، دبس رمان وزيت. هلا نفرجيكم شلون نحضرهم، نفرجيكم طريقة طبخه. أول شي حطيت مي بالطنجرة، بدي أصفر اليبرق. أول شي بحط له معلقة ملح ورشوشة سكر. بحط رشة سكر عشان ورق العنب يصير أصفر. بحط معلقة زيت، الزيت اللي بدي أحطه عشان ما يلزق اليبرق ببعضه. يلا نحركه، نحركه. يلا نحط اليبرق. نحطه. خليه يصير، الله بصير أصفر. شوفي شلون بلش يصفر. نتركه شوي، شغلة دقيقتين ثلاثة على النار يغلي، بعدين نطفي الغاز تحته. بعدين بفرجيكم شلون طريقة طبخه. نفرم الخضرة، نفرمها ناعم، التبلة تكون ناعمة ما تكون خشنة. نفرم البقدونس على الناعم. بعد ما خلصنا فرم الخضرة هلا وغسلت الرز، نحطهم مع بعض. نحط الرز مع الخضرة، نحط لها دبس البندورة معلقة، رشة ملح، دبس رمان، نفس تبلة محشي البرغل، تعملوه نفس الطريقة. زيت، زيت زيتون اللي نحط بقلبه. وشوية نعناع يابس. هذا نحركه. هلا شوفوا خلصت التبلة، صارت بهالشكل. هلا نلفه هيك بهالطريقة. هيك بهالطريقة بنلتف. هيك صار بهالشكل. صارت هيك بهالطريقة، شوفوا شلون صارت هيك بهالشكل. هلا بعد ما خلصنا لفه، قسمت بطاطا بكر وهيك بهالشكل. هلا نطبقه بالطنجرة، نفرجيكم شلون نحط له بقلبه، نحطه على النار. اشتركوا بالقناة وعلقولي وأعطوني رأيكم أكلاتي الطيبة ولا لا. هلا نرش النعناع، نحط مية الليمون والثوم والزيت، يعني قدر فنجان زيت بتحطوه. المي ولا مي ولا دبس بندورة معه نكت عليها لا يتغمر. على الواطي، على الغاز على الواطي، شغلة نص ساعة بيستوي.